السلام عليكم، تحية طيبة لكم أصدقائي. يقال أن الإبداع هو عبارة عن معرفتك في بعض الأوامر البسيطة وأطلاق العنان في خيالك لاستخدام هذه الأوامر مهما كانت قليلة. هذا اللي عمالي بحاول أني أوصل لحضراتكم في كل لقاء ضمن برنامجنا مايكروسوفت باوربوينت. أصدقائي، اليوم بهذا اللقاء رح نتعلم كيف نطلع مخرج جميل جدا جدا لإنترو نصي، لكن رح نستخدمه بأفضل طريقة ممكنة وبإعدادات بسيطة. قبل ما نطيل، يلا مباشرة حتى نبدأ يا أصدقائي بلقائنا لهذا اليوم. أهلا بكم أصدقائي مرة ثانية. مثل ما شايفين احنا الآن على برنامج باوربوينت، ورح نبدأ بتطبيق أوامرنا ودروسنا والاستاجات اللي عمالين بنشتغلها، لكن بالواجهة اللغة الإنجليزية بناء على طلب العديد من الأصدقاء. رح ألفظ قدر المستطاع المعنى باللغة العربية لحتى اللي عنده الواجهة باللغة العربية يقدر يكمل معنا. بداية أصدقائي رح نتوجه إلى أحد المواقع اللي بتعطيني الصور المجانية ونحمل أي صورة باك جراوند أو خلفية. رح نتوجه على هذا الموقع. طبعا رابط الموقع رح يكون مضمن في صندوق الوصف لأجل يكون سهل الوصول لحضراتكم. طيب، رح نبحث الآن عن أي صورة مش على التعيين. رح نختار هذه الصورة وبنقر على فري داونلود ومن ثم داونلود مرة ثانية. راح اختار او بفعل انا لست بالروبوت، افعل اشارات المرور، تمام، وانقر على التحقق ومن ثم مفتاح داونلود ونبدا بتحميل الصوره. بختار مكان وليكن ديسكتوب وانقر على المفتاح سيف. فرح نرجع الى برنامجنا باوربوينت، انقر باليمين وبتوجه الى اللي اوت اللي هو التخطيط وبختار بلانك او شريحه فارغه. رح نتوجه الى انسيرت اللي هي ادراج، ومن بيكتشر اللي هي صور، وبختار ذيس ديفايس اي صوره من هذا الجهاز، تمام، او من على هذا الجهاز. بحدد المسار اللي هو الديسكتوب وبحدد الصوره وبنقر على انسيرت يعني ادراج. رح نصغر شوي مع مفتاح الكنترول يا اصدقائي. رح نشوف انه الصوره ابعادها يعني صايره اكبر او مغايره الى ابعاد الشريحه. لهيك رح نتوجه الى قائمه فورمات وعندي جروب، وبنختار جروب بمقاس معين اللي هو 9:16 وانقر على جروب مرة ثانية. بسحب الصورة للأعلى وباخذ مقبض الزاوية وبنقر وبسحب للزاوية المقابلة لحتى تكون معي الصورة على قدر فراغ الشريحة بالضبط يا أصدقاء. طيب، لحد الآن الكلام جدا جميل. رح نعمل يعني مشهد تمثيلي لحضراتكم، ورح نشوف بعد منه كيف ممكن احنا نطلع خدعة بأداة جدا بسيطة. طيب، رح نتوجه بكل بساطة. طبعا ادراج الصورة ما بيتطلب منا مهارة، ما هيك؟ ونفس الشيء عندي ادراج النصوص، فبتوجه الى انسيرت مرة ثانية وبختار تكست بوكس اي مربع نص وبنقر مع السحب لحتى نرسم مربع نص معين، وبكتب وليكن عندي احمد صالح، تمام. طيب، نعمل بعض التنسيقات على النص وليكن في عندي مثلا توسيط ونكبر حجم الخط شوي، تمام. طيب، وبنختار كمان يكون عندي يا بولد ويكون ملون باللون الابيض. رح نعمل الشادو للنص او للتكست يعني، تمام. وخلني اختار نوع خط يكون ربما مناسب لنا. طبعا حكيت كثير عن موضوع التعامل مع الخطوط. بالمناسبة رح اضمن لحضراتكم رابط لفيديو لأهم وأفضل وأجمل 5 مصادر لتحميل خطوط من الإنترنت. طبعا الروابط كلها موجودة مع الفيديو، بإمكانكم الاستعانة بهذا الفيديو وتحميل الخطوط من أكثر من مصدر. خلني أنا أختار نوع الخط اللي احنا شايفينه وبختار حجم خط مناسب، تمام. خلني أكبر لهون بشكل جميل. طيب، نتوجه إلى الفورمات مرة ثانية وبنختار من الإليجان يلي هي المحاذاة، من الإليجان سنتر، وبنختار ميدل يعني في الوسط وفي المنتصف. طيب، لحد الآن الكلام جدا جميل. كتابة الاسم ما فيه أي إشكاليات. رح نرجع نختار أيضا من انسيرت، بنختار تكست بوكس وبنكتب السلوغان أو الكنية إن صح التعبير، يعني أحمد صالح مثلا اي تي ترينر، تمام. هذا هو الوصف أو نحن بنسميه الكنية لهذا الاسم اللي هو اللقب أو المهنة الوظيفية أيا يكن. خلني أختار لون للنص وليكن عندي مثلا عندي هذا اللون. خلني أختار لون يكون لون فاقع وليكن عندي اللون الأصفر. بنختار بولد وبنغير نوع الخط وليكن عندي هذا النوع. وبإمكانك لو نعمل نحن تباعد يعني هذا تباعد عريض بنسميه زي ده، موضوع تباعد بين الأحرف. وخلني أسحب النص يكون عندي يا بهذا المكان، لا بس إذا كان أخذنا يعني حجم للخط يكون أكبر حتى بعض الشيء.
يعني بإمكانك، يعني في أكثر من موضع بيليق فيه بصراحة للنص، أنت فيك تختار المكان يلي بيناسبك. بنرجع لخيارات الصورة، أنقر عليها باليمين وبتوجه إلى فورمات بيكتشرز، بتوجه إلى التأثيرات أو الخصائص، وعندي البيكتشر أو خصائص الصورة، في عندي هون شيء اسمه السطوع. تمام، راح نقلل شوي السطوع لحتى النص يكون هو البارز معنا بالصورة يا أصدقاء. طيب نسكرها الآن، ما ضل عندي أي احتياج فيها. الآن الفكرة أنه أنا بدي أعمل دخول للنص لكن بطريقة جدا جميلة، وبحيث يكون في التفاف للأشكال مع النص بطريقة أيضا إبداعية، وهي راح يكون لب لقائنا مع حضراتكم اليوم. خلني أول شيء أنا أحدد النص مع مفتاح الكنترول، بحدد النصين مع بعضهم البعض، هيدي مع الكنترول او الشيفت طبعا. بعد اذا حبيت تعمل جروب للاثنين فما عندك اي مشكله فيها. راح نحدد الجروب كامل وبتوجه الى قائمه الانيميشن حتى نبدا باختيار حركه، وبنختار فلوت ان، اي تحريك للداخل بهذا الشكل. خليني اتوجه ومفعل يعني البدل الخاص بخيارات الحركه او جزء الحركه بما يسمى باللغه العربيه تماما. طيب حتى نبدا بعمل يعني تاثير الحركه، اول شيء انا بختار يكون عندي اياه مع السابق. اذا حبيت انك توسع المهله شوي فما عندك مشكله فيها، وايضا موضوع التاخير شوي يبدا مثلا بعد 1 ثانيه من دخول الشريحه. فالان نحن لو شغلنا العرض على سبيل المثال، خلينا نشغل ونشوف العرض، راح يكون معنا تلقائيا بعد 1 ثانيه راح ينزل معنا بهيدي السرعه. لحد الان الكلام جميل وما فيه اي مشكله اطلاقا، واي حد فينا ممكن يشتغل لحد الان. هي التاثيرات ما في شيء جديد، الجديد هو على الشكل التالي يا اصدقاء. نتوجه الى قائمه الانسيرت، ومن شيبس خلني اختار مثلث، وليكن عندي مثلث يعني هذا هو بهذا الشكل. فعندي الشيب فيل او تعبئه الشكل بختار يكون عندي نو فيل يعني بلا تعبئه. موضوع البوردر او الحواف خلني اختاره وليكن عندي مثلا باي لون راح نختار. خلني اروح الى مور او الوان اضافيه، وخلني اختار مثلا هذا اللون جميل، هذا اللون، انقر على اوكي. خلني كمان ارجع الى يعني حدود الشكل او حواف الشكل، ونختار يعني من الويدث اللي هي العرض او السماكه، ونختار عرض اكبر شوي لحتى الشكل يوضح معنا تماما. طيب خلني اسحب الشكل لهون، اسحبه على اليسار تمام بهذا المسار يا اصدقائي. خلني اسحبه لهون. الان المستطيل انا بدي ابدا، او عفوا المثلث بدي اعمل له انيميشن او حركه بحيث يكون حوالي النص، يعني يلتف حوالي النص تمام. خلني اتوجه بعد ما احدد عليه بتوجه الى الانيميشن وبختار اضافه حركه، وبنختار يكون عندي الحركه لاين مستقيم تمام، وباخذ خط النهايه يكون عندي اياه بهذا الشكل، وبنقر مع السحب لحتى انا ارسم الحركه عندي اياه ولتكن مثلا لهون على هذا المكان. فانا بدي المثلث يبدا بحركه معينه ويستقر في منتصف الاسم بالضبط، وهو محتضن الاي تي ترينر يا اصدقائي مثل ما انا شايفين بالضبط. موضوع خيارات الحركه انا بختار ايضا يكون عندي اياه مع السابق، وبتختار المده الزمنيه وبتختار التاخير ما ليكون مثلا بعد 1.5 على سبيل المثال تمام بهذا الشكل. رح نفوت الى خيارات التاثير على هذا المكان. طبعا بدء وانهاء متجانس، بدء وانهاء متجانس. انا البدء بخليه 0 والانهاء يعني بجعله بعض الشيء، النهايه اللي يكون عندي متجانس. هلا رح نشوف شلون يكون معنا الموضوع للتاثير بالضبط، وانكر على اوكي. خلنا نشغل التأثير. طبعا هذا هو التأثير مثل ما شفنا كيف الإنهاء صار عندي متباطئ، هذا اللي يقصد فيه موضوع المتجانس. راح أرجع أحدد على المثلث مرة ثانية ومتوجه إلى الانيميشن مرة ثانية كمان، وبنختار إضافة تأثير، فبعطي اد انيميشن مرة ثانية وبنختار التوكيد. خلي التوكيد يكون عندي برم، خلينا نشوف هذا هو البرم عجب تمام، هذا هو تأثير البرم. كمان أيضا بختار يكون عندي البداية مع السابق، السرعة والتأخير نفس المبدأ. راح نفوت إلى خيارات التأثير نفس المبدأ، خلي يكون عندي الانتهاء متجانس، الانتهاء متجانس، وأنقر على مفتاح الأوكي. خلنا نشغل من البداية تمام كيف راح يكون معنا الحركة يا أصدقاء تمام. طيب حتى الآن نحن لو شغلنا ملء الشاشة راح نشوف جمالية التأثير مع النص بهذا الشكل. الآن راح نشوف هذا النص وين صار معنا، أو الاي تي ترينر هي كانت عند القاعدة السفلية للمثلث. الآن المثلث لما تحرك على النص كان هو أمام النص، أنا محتاج يكون عندي إياه خلف النص، خلف النص. فلهيك أنا بحدد الطبقة الخاصة بالتكست أو بالنص، ومن قائمة التنسيق اللي هي من فورمات، وبجي بختار إحضار إلى المقدمة، يعني إحضار إلى الأمام تماما. فلو شغلنا الآن مرة ثانية وبنتأكد وبنشوف أنه النص راح يكون عندي مثل ما أنا شايفين، أصبح عندي النص هو بمقدمة الشكل، يعني الشكل أصبح عندي بين الصورة وبين النص. الجميل في الموضوع أنه أنا فيني أعمل تفريغ
لتقاطع الشكل بحيث يكون عندي المثلث ليس بمثلث أما ما هو يعطيني إيحاء المثلث. هاي الأمر بسويه مع خدة الخلفية، وهذه التركاية اللي نحن راح نقدمها اليوم. لحد الآن ممكن لأي حد فينا يعني يعمل هذه الإعدادات البسيطة. إعداد بسيط آخر فوق منهم راح يزيد الموضوع جمالية. طيب خلينا نطبقها على الشكل التالي. الخلفية بختار لها كنترول زائد دي، يعني ديبليكيت مرة تانية يا أصدقاء، تمام؟ وبتوجه إلى الفورمات وبتوجه إلى الجروب اللي هي شو؟ اختصاص. رح ننقر مع السحب لحتى نقص على قدر مساحة النص بالضبط، يعني يكون عندي أعلى النص مثل ما أنا شايفين على قدر مساحة النص بالضبط. رح أقص جزء بالخلفية تكون هي على قدر ارتفاع النص بالضبط، تمام؟ مثل ما أنا شايفين قدر ارتفاع النص بالضبط. الآن راح أعطيه إرسال إلى الخلف، هيدي send to back أو send background إلى الخلف بحيث يكون خلف الأشكال والنص، تمام؟ يعني هي الصورة بعد منها الجزء المقتطع من الصورة بعد المثلث وبعد عندي النص. الآن احنا لو شغلنا ما راح نشوف أي تأثير عندي، يعني أنا ما تغير عندي شيء. ليش؟ أنا الآن محتاج إني أنا أضع المثلث بين الجزء المقتطع من الصورة والصورة الكبيرة، تمام؟ طيب فلهيك أنا بحدد على المثلث، أضغط مفتاح الكنترول وبحدد على الصورة الكبيرة، تمام؟ ومن قائمة فورمات بنختار send to back يعني إرسال إلى الخلفية، تمام؟ خلنا نشغل ونشوف كيف صار معنا الموضوع لحد الآن يا أصدقائي. مثل ما أنا شايفين كيف ظهر معي المثلث بهيدي الجمالية. طيب نفس المبدأ أنت إذا حبيت تعمل اقتطاع للصورة بشكل أفضل، تمام؟ يعني نحن رح نجرب الآن أشياء تانية. خلني أنا أصغر أول شيء حجم الخط، يعني أصغر حجم الخط شوي، تمام؟ وأرفع السلوغان للأعلى شوي، تمام؟ أما الصورة نفس المبدأ، وبروح إلى جروب وبنعمل لها جروب بما يتناسب مع النص بالضبط، بما يتناسب مع النص تماما يا أصدقائي بهذا الشكل. خلنا نشغل ونشوف الجمالية يا أصدقائي. نحن بس فقط أعطينا مجال حتى يبرز معنا شو؟ يبرز معنا المثلث، تمام؟ لحتى يكون المثلث يعني مركب تماما على النص مثل ما أنا شايفين يا أصدقائي. بده شوية انزياح لليسار، بمعنى نقطة النهاية بنقر عليها بالماوس وبحركها إلى الموضع اللي أنا محتاج ينتهي عنده الشكل أو يقف عنده الشكل، بحيث هو يحتضن عندي هون شو؟ يحتضن عندي النص أو هو السلوغان. فلو شغلنا مرة ثانية شفنا الجمالية راح يكون معي أيضا بهذا الشكل. الحركة اللي أنا سويتها بحيث إنه هو يظهر معي مثل ما أنا شايفين هيدي الحواف من المثلث، هيدي الحواف من المثلث. راح نرجع ننقر على المثلث مرة ثانية وبنتوجه إلى الانيميشن وبنختار إضافة حركة وبنختار مستقيم آخر، تمام؟ قطعة مستقيمة تاني. الآن هذا المستقيم هذا هو المستقيم، أنا محتاج بدايته تكون عندي هون بهذا المكان والنهاية يكون الآن خارج شو؟ خارج الشريحة بنفس المبدأ تماما. وبنختار التأثير يكون عندي بعد السابق، يعني بعد ما يظهر معي موضوع التوكيد ويستقر شوي يبدأ معي بالمغادرة، تمام؟ طيب رح نشغل ونشوف الموضوع كيف رح يصير معنا بالتأثير. مثل ما شفنا الحركة استقر عندي وتم المغادرة. بتحب تضيف تأثير البرم مع المغادرة كتوكيد كمان ما عندك فيه أي مشكلة إطلاقا، تمام؟ يعني بنرجع نحدد مرة ثانية على المثلث وبختار add animation أو حركة إضافية وبنختار spin، تمام؟ وبرجع بختار يكون عندي مع السابق بنفس السرعات والتأخير تماما مثل ما هي بالضبط، يعني أثناء المغادرة يعمل شو؟ يعمل هذا الدوران. فبنشغل وبنشوف كيف التأثير صار معنا، دخول النص ودخول الشكل، والمغادرة راح يكون عندي أيضا بهذا الشكل. أثناء المغادرة أنا بدي الآن يظهر شكل آخر ويستقر على الشاشة أو يحتضن الاسم بطريقة جميلة. فلهيك راح نتوجه الآن إلى Insert Shapes وبنختار المستطيل يعني المجوف العبارة عن إطار، وبنقر مع السحب لحتى نحن نرسم إطار وليكن بهذا الشكل. فينا نتحكم بعرض الإطار من هذا المكان. طبعا بختار التعبئة تكون له وليكن باللون الأصفر، وبالنسبة إلى حواف الشكل بختار عندي نو أوتلاين، يعني أنا بعد بدون حواف للشكل. خلينا نصغر شوي الحواف وليكن معنا مثلا بهذا الشكل تماما. إذا حبيت تعمل التفاف له بعض الشيء ويكون معنا بهذا المظهر، طبعا أنا بحدد عليه، أضغط مفتاح الشيفت وبنقر على الصورة بالخلفية وبنختار send to back send to back. حتى الآن نحن نحكم الموضع بالضبط يا أصدقاء. فبرجع بحدد على الإطار وبحركه لحتى يكون معي مثلا بهيدي الجمالية، تمام؟
وإذا حبينا ننزله كمان تحت شوي لا بأس بالموضوع. الآن بنحدد الإطار نفسه ونتوجه إلى قائمة الانيميشنز حتى نبدأ بإعطاء حركة، ونختار جرو اند تيرن لحتى نشوف يعني موضوع الحركة الجدا مناسبة لهذا التأثير. فبخلي يكون عندي إياه هون أيضا بعد السابق، يعني بعد ما يظهر معي المثلث ويغادر يبدأ بالظهور لهذا الإطار ويتركب معي على النص. فبنختار سرعة لهم تمام. وإذا حبيت تعمل بعض التأخير يعني بعد ما يغادر المثلث تماما يكون في عندي تأخير. فلو شغلنا الآن راح نشوف التأثير اللي صار عندي للإنترو للاسم بهيدي الجمالية. ولاحظوا إنه عبارة عن أدوات جدا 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 بسيطة. ظهر معي الآن الإطار بهيدي الجمالية يا أصدقاء. بنفس الطريقة ممكن أن تزين نصوص مع صوريات، والفكرة أنه أنا طلعت جزء من الصورة وركبتها خلف الاسم، والأشكال صارت بين الصورة الكبيرة وبين الصورة المقتطعة، فأعطاني شيء جميل لحركة الشكل أو لظهور الشكل، إما لظهور الشكل طلع عليه شكل تاني أو لحركة الشكل لما يكون عندي هذا التداخل. فأتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم شيء جميل والنافع واللائق فيكم. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم وتعمل مشاركة لهذا الفيديو، وإذا كنت ضيف جديد على القناة لا تنسانا من الاشتراك، بنتشرف فيك، واضغط على مفتاح الجرس وفعله لتصلك منا كل التنبيهات بفيديوهاتنا الجديدة. وأيضا إذا كنت مهتم بملفات الأعمال أو بمتابعة تقنية لا تنسى دعمنا من خلال خدمة الانتساب، فبنتشرف بمتابعتك وتقديم الخدمات لك. ألقاكم على خير ودمتم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.